بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزقه التقوى وتمتعه فيها اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وسهل مخرجهم برحمتك يا أرحم الراحمين। तमाम मोमिनीन व मोमिनात तलबा व तालिबात की सेहत व आफियत के लिए सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद।